الوغ صافي غنبداو. بالنسبة عندنا غادي نشوفو دابا كيفاش نديرو ديناتوراسيون، كيفاش نديرو ديناتوراسيون دي بروتيين. بوغ فيغ لا ديناتوراسيون خاصنا ضروري نهرسو ولا بيان لا ديستريكسيون ديال دوك لي ليزون جينيرالمون كيكون دي ليزون بيبتيديك كيستابيليزي ديك لا بروتيين ديالنا. الوغ باغمي لي زاجون ديناتورون عندنا Parmi les agents dénaturants, on a les acides et leurs bases agissant sur les liaisons électrostatiques charge plus ou charge moins تيهرسوا les acides et les bases تيهرسوا لنا les liaisons électrostatiques ou bien تستعملوا la température élevée تقدر تهرس لنا les liaisons hydrogène ou de faible énergie et une température basse peut rendre les liaisons hydrophobes اللي هما الانرجي ديالهم صغار كاع من هاد لي ليزون هيدروجين، ولا كنستعملو لي سولفون اورغانيك بحال ليتانول بيان لاسيتون كي اجيس سيغ لي ليزون هيدروفوب، ou bien les détergents anioniques agissent à la fois sur des liaisons électrostatiques qui agissent sur les liaisons hydrophobes. ولا هاد le STS à la base ديال sulfate de sodium تاهو من واحد من بين هاد لي ديتيرجون اللي نقدرو نستعملوهم باش نهرس لنا لي ليزون إلكتروستاتيك اي لي ليزون هيدروفوب، ou bien نقدرو نستعملو ليغي اي لي سيل دو كوانيدين كي بيرتورب لي ليزون هيدروجين intramoléculaires، ولا نستعملو دي زاجون ريدكتور دون لو بلو كوني هو لو بيتا ميركابتوإيثانول اللي هضرنا عليه البارح، قلنا il provoque la rupture du pont des sulfures. Là, كنستعملو les rayons ultraviolets, ce sont des ultrasons, ou bien les ultrasons ou les sels des métaux lourds, ou bien les acides aromatiques interviennent par des mécanismes variés dans cette dénaturation. Les rayons ultraviolets, كل واحد qui intervient par mécanisme خاص به باش نديرو dénaturation ديال هاد لي بروتيين. الوغ حنا شنو الهدف من الديناتوراسيون؟ الهدف منه هو اننا نقدروا نحدوا هذاك لي زاسيد اميني اللي مكونين منه. الوغ دابا غادي نشوفوا لا بارتي اللي مهمه هي لي تيب دي بروتين. عندنا نهضروا على اول كوندور اللي هو لابسوربسيون كنا هضرنا عليه في لي فيديو الاولين ديال لي سيونس الاولين، قلنا ان لي بروتين ou bien لي زاسيد اميني بحد ذات لي زاسيد اميني ils absorbent la lumière في des longueurs d'onde différentes. وجينيرالمون عندنا هاد لي بروتين ils absorbent la lumière تقريبا من 210 من لامدا ايكال 210 نانومتر حتى 280 نانومتر. وقلنا شكون لاسيد اميني اللي كابسوربي اللي عنده معروفه الكاركتيرستيك ديالو انه كيابسوربي في لامدا ايكال 280 نانومتر اللي هو التريبتوفان. هذه مهمة هاد القضية ديال التريبتوفان اللي هو أسيد أميني أروماتيك حيت عنده واحد السيكل أروماتيك. الوغ كنديرو علاش نستعملو هاد لابسوربسيون. لابسوربسيون هي على باز ديال بوغ لا كوانتيفيكاسيون ديال هاد لي بروتيين باش نعرفو شحال عندنا لا ماس ونيدونتيفيوهم. Alors on utilise les techniques colorimétriques, c'est-à-dire des techniques colorimétriques اللي كنستعملو فيهم كيتبان لينا ان كولوراسيون. إلا خرجت لنا ان كولوراسيون مثلا كولوراسيون بلو ولا تطورات لينا ديك الكولوراسيون بلو حتى للفيولي كنقولو ان راه عندنا ان بروتين. الوغ نخدمو اول ميثود هادو هما اللي كاينين في التي بي دونك خصهم يكونوا مفهومين، هي الميثود دو بيغي والميثود دو لاوري. جوج جينيرالمون كاينين 3 ميثود. كاين واحد الميثود دو فولان ولكن مسيو صاماديكي يقول لك ان لا ميثود دو لاوري تدخل فيها الميثود دو بيغي اي لا ميثود دو فولان هو هاد لا رياكتيف دو فولان كومبينون لو بيغي اي لا رياكتيف دو فولان. هادشي علاش كنقول عندنا غير جوج ديال لي ميثود. لي ميثود دو بيغي اش كتستعمل لنا هاد الميثود هادي كتستعمل لنا واحد مهم هاد الموضوع اللي غنقول دابا هو انها تستعمل لنا ان رياكتيف اللي كيتسمى لو رياكتيف دو غورنال. كتكتب جي
ORNALL. C'est le réactif de Cornell qui est formé par le sulfate de cuivre CuSO4. CuSO4. En solution, en solution, c'est-à-dire en milieu, les alcalins basiques, qui délinent l'action sur les liaisons peptidiques d'un polypeptide à l'origine, ou qui atteint le sulfate de cuivre, CuSO4, pardon, milieu basique qui atteint l'apparition d'une coloration violette. هي في الأول كتكون coloration bleue وتتبقى تطور حتى الكولوراسيون فيوليت اللي لا دونسيتي ديالها اوبتيك ميزيرابل اللي نقدروا نديروا لا ديتيكسيون باغ سبيكتروفوتومتري ونخرجوا لاندا نعرفوا لاندا شحال كتساوي النانومتر ونقدروا نديتيرمينيو ديك لا بروتين ديالها. الميثود الثانيه هي ميثود دولوري. هذه السي ميثود اللي معروف على انها plus sensible, précise et fiable, اللي كتستعمل لنا لو بيغي. هاد الميثود هادي دو بيغي كتستعمل ان رياكتيف دو فولان. هاد لو رياكتيف دو فولان تنسميه اوسي لو رياكتيف فوسفوتانكستينيك. فوسفوتانكستينيك اشنو تيدير؟ لي سبيسيفي دي نويو اروماتيك. الشيء اللي تيدير لنا هاد لو رياكتيف دو فولان تيرياجي لنا مع لي زاسيد اميني اروماتيك. هادي تيروزين هنا تريبتوفان، هادي بي تريبتوفان اي الفينيل الانين PHE. تيروزين تريبتوفان فينيل الانين هادو هما لي تخوا زاسيد اميني اروماتيك. و اوسي كيكون في ميليو الكان. هاد لا ميثود خصنا ضروري ان ميليو الكان. دونك نمشيو دابا لثاني كوندور اللي هو لا فورس ايونيك. À l'origine de la force ionique provient de la concentration en électrolyte. C'est quoi l'électrolyte? L'électrolyte هي la solution ديالنا اللي كتكون في الاول اللي كنبريباريوها هي ديك كنسميوها الالكتروليت، هذاك لو ميليو ديالنا. دونك ماشي la présence des charges كون عندنا présence des charges soit positive soit négative في هذيك la concentration كنسميوها الالكتروليت vont exercer une force appelée, avec les charges positives ou négatives, vont exercer une force appelée force ionique, appelée force ionique sur les protéines et vont permettre soit réappliquer une force, la force ionique, elle aide la protéine, on va permettre soit la solubilité, soit la dénaturation. Soit la solubilité ou être précipité ou la dénaturation. On parle de l'influence de la force ionique sur la solubilité des protéines. هذيك la question كتحط بزاف في l'examen كيقول لك شنو هو l'influence de la force ionique sur la solubilité des protéines. دونك خصك تقول لي ان l'origine de la force ionique أول حاجة هي la concentration en électrolyte et la présence des charges positives. Les charges positives et négatives vont exercer la force, la force ionique, sur les protéines qui vont permettre soit la solubilité, soit la dénaturation. La dénaturation, c'est absent. La dénaturation, نهضرنا عليها هنا وحدة قبل ما تجي وحدة. الديناتوراسيون قلنا هي ملي تنهرسو ديك لي بروتين ما تيبقاش تنهرسو دوك لي ليز. تابعك قلت لك شنو هو الاخر ديال واش كتقرا معانا ولا مقصر فري فاير ولا بابجي ولا الوغ. هاد لا فورس ايونيك هادي ترمزو لها بهاد النية هادي تتساوي لنا 1 على 2 لونسومبل ديال لي سي اي فوا زد او كاري. هاد لي سي اي هي الكونسونطراسيون ديال هاداك ليون بلوزيغ ايون اللي عندنا في الالكتروليت. دونك هادشي علاش نديرو كل ايون في الفالونس. الفالونس راه هي اللي شفنا في اتوميسيك لا شارج selon les atomes
الصوت كيتغطى على الخاي. دابا راه مزيان، دابا كنظن راه مزيان. الوغ قلنا تنرمزو ليها باغ هاد نو كتساوي 1/2 في لونسومبل بيان سيغما ديال لي سي اي فوا زد او كاري. هاد لا كونسونطراسيون ما عندناش كونسونطراسيون، هذا كتبقى تبدل علاش درنا سيغما سولون لي زونيون. وهاد زد او كاري ديال لي مثلا عندنا النية الأولاني نيميرو 1، دونك عنده واحد كونسونطراسيون سي 1 عنده فالونس زد 1، الآخر غدير هنا بلوس مثلا عندنا ليون تاني غدير الكونسونطراسيون سي 2 ديال ليون تاني فالونس ديال ليون تاني. الوغ هاد لا غولاسيون ما تيعطيش فيها تمارين، ما تيحطهاش. المهم الشرح ديال هاد لا فورس يونيك. الوغ عندنا هاد لا فورس يونيك عندنا واحد دو فينومين كي اكومباني لا فورس ايونيك اللي هما سالتين ان اي سالتين اوت. هادو غادي نشرحوهم غنشرحوهم دابا في لا سوليبيليتي افيك لي سيل نوتر، افيك دي كيسيون اللي درتي ديال لانفلونس لا فورس ايونيك. قلنا وانه تيحط لك الكيسيون كيقول لك كالي لانفلونس دو لا فورس ايونيك سيغ لا سوليبيليتي دو بروتين. دونك اول حاجه غادي تقول غتعطي واحد بحال بيتيت ديفينيسيون ان تقول ان لا فورس ايونيك ان لوريجين ديال لا فورس ايونيك سي لا كونسونطراسيون اون الكتروليت. في هذاك الالكتروليت صافي في هذيك السوليسيون عندنا لا بريزونس دو شارج سو بوزيتيف سو نيجاتيف. هاد لي شارج فون اكزيرسي واحد لا فورس اللي تنسميوها لا فورس ايونيك سور لي بروتين اي فون بيرميتر سوا لا سوليبيليتي ديال هذيك لا بروتين ديالنا ولا ديناتوراسيون ديال ديك لا بروتين. او دابا نرجعو لي فينومين كي اكومباني لا فورس ايونيك. عندنا جوج، عندنا سالتين ان و سالتين اوت. هنا غادي نخليو هادي غادي نشوفوها من بعد، نخليو هادي ما نقراوهاش دابا ديال البي اش اي. غنشوفو حنا اللي غنركزو عليه دابا هو لا كونسونطراسيون اون سيل نوتر. دونك في السوليبيليتي عندنا لا بليبار دي بروتين سون سوليبل دون لو. هادشي اللي قلنا في الاول في اول سيونس. ايفونتويلمون اديسيونا ان سيل نوتر. شنو هي سيل نوتر؟ هي واحد لو سيل اللي ما عندهاش لي شارج، باش ما نبقاوش نقولوا هذاك ليفي ديال لي شارج اللي غادي يبقى يتحكم لينا. نبقاو دابا نشوفوها نوتر pour bien maîtriser les choses. نخدمو ان سيل نوتر d'une petite quantité d'acide ou de base. La solubilité des protéines est sensible. هاد la solubilité ديال البروتين كتكون sensible à la concentration en sel neutre. هنا لا كيسيون كيقول لك عطيني ليفي ديال لا سوليبيليتي ولا لا غولاسيون اونتر. كيقول لك عطيني لا غولاسيون اونتر لا فورس ايونيك et la solubilité des protéines. دونك غادي تكون لي هادي غادي تجبد ليه هاد لي دو مو سالتين ان سالتين اوت ضروري. دونك قلنا لا solubilité ديال لي بروتيين est sensible à la concentration en sel neutre. Donc à faible concentration en sel neutre كتكون عندنا une faible force ionique. كتكون عندنا une faible force ionique. La présence de sel maintenant la solution augmente la solubilité des protéines. هذا هو اللي تنعرفوه في saltine in ou bien l'effet des solvants. Donc à faible concentration ديال هاد لي سيل نوتر كتكون عندنا دونك عندنا اوتوماتيكمون واحد faible force ionique. Donc et la présence ديال هاد لي سيل نوتر إلا كان عندنا في لا سوليسيون il augmente la solubilité des protéines اللي تنسميوه le saltine in ou bien l'effet des solvants. بالنسبة إلا كانت une forte concentration en sel neutre c'est-à-dire عندنا force ionique élevée, la solubilité ديال les protéines décroît تتنقص. هنا augmente la solubilité هنا تتنقص لينا la solubilité ديال les protéines décroît. Si la concentration est très élevée,
إلا كانت دابا هاد المرة très élevée هذيك لا solubilité أصلا قلنا في الأول أنها غادي تنقص لينا هنا يديكرو. دابا هنا اللي زدنا طلعنا الكونستركسيون سيل نوتر هذيك لا solubilité مكتبقاش كاع. دونك اش غتولي عندنا précipitation اللي هو تنسميوه salting out ou bien l'effet de relâchage. L'effet de relâchage. L'effet de relâchage, c'est-à-dire la précipitation de les protéines. D'abord, j'espère que vous m'aimez. D'abord, on va la solubilité des protéines. Elle est sensible, c'est pas les solvants organiques. Solvants organiques. Leur adjonction dans une solution protéique diminue la solubilité des protéines en provoquant leur précipitation. Alors, il a jeté dans le milieu. الناس حطينا فيه البروتين باش توقع لهم solubilisation واجوتينا ليه لي سولفون اورغانيك. لا solubilité غادي ديمينو et les protéines la solubilité ديال لي بروتين va être diminue وغتوقع لنا précipitation ديالهم اللي هي effet de relâchage. effet de relâchage. j'espère دابا يكون هادشي وصل مزيان. دابا غادي نمشيو بالنسبة قلنا au pH أن la solubilité des protéines est sensible au pH. C'est-à-dire pour une force ionique donnée la sensibilité des protéines est minimum à 100 pH. غادي نشوفوها دابا بالضبط علاش la solubilité ديال واحد ديال la protéine est minimum ملي تيكون عندنا le pH يساوي le pH. شوفوا هنا فهادشي هادشي ما تيبين لينا هادشي ما تيبين لينا la solubilité et la turbidité. La solubilité هذه la turbidité. هاد la solubilité هي اللي بالزرق. la turbidité هي اللي بالنوار. كنشوفوا من خلال لو غراف أن la solubilité diminue lorsque le pH كيساوي ليه le pH ديال la protéine ديالي. Donc راهو diminue lorsque le pH كيساوي le pH. خصني نعرف أن si هاد la solubilité diminue إذا كانت غادية لا بونتيل غادية diminue هاد turbidité il augmente. شوف turbidité غادية طالعة il augmente. هادو مثلا كيحط لك هاد لو غراف هذا كيقول كاين هاد لا كيسيون كيقول كاين لا ريلاسيون انتر لا solubilité et la turbidité. ضروري خصك ترسم لي هاد الغراف ودير لي هاد الانتربريتاسيون. دونك اش تقول aussi quand j'augmente le pH la solubilité هاد la solubilité ديالي ملي تنطلع le pH solubilité كيفاش غادي هاد فهاد الميليو هنا تطلع il augmente. donc la solubilité augmente et la turbidité diminue تنقص. نمشي نشونجي الكولور. alors lorsque la turbidité est maximale la solubilité minimale et correspond et le pH correspond au pH. J'espère que vous comprenez. La turbidité, c'est-à-dire une matière en suspension في la solution. Bien. J'espère que vous comprenez. De même chose, le troisième compteur, les voies sédimentation. Et correspond à quoi? Comme نقولوا la question قدا et correspond à quoi? ما عرفتش شنو هي دي اللي correspond. شنو هي la turbidité? La turbidité, إلا كانت la question على la turbidité. La solubilité est minimale et le pH correspond au pHI de la protéine. Solubilité est minimale ou le pH correspond au pHI de la protéine. pH هنا
تساوي لي لو بي اش ديال لا بروتين. جيسبر دابا يكون مزيان. لا توربيديتي قلنا انه كون لا توربيديتي تطلع داك لو ميليو ديالنا بحال ما تيبقاش شفاف، تيعود عامر بلي ماتيغ اون سيسبونس بلي بارتيكول اون سيسبونس. الوغ بالنسبه للتروازيام كوندور اللي هو السيديمونطاسيون دي بروتيين، بالنسبه للسيديمونطاسيون دي بروتيين عندنا لي بروتيين اون سوليسيون اي سوميز ا دو فورس اللي هما لا فورس ديال السيديمونطاسيون et la force de diffusion. La force de diffusion ما كتهمناش، اللي كيهمنا حنا هو la force ديال السيديمونطاسيون. دونك اوسي هادي ما كتهمناش حيت كتعطينا لا ديفيزيون، حيت حنا بغينا لا فورس دو سيديمونطاسيون داكشي تبريسيبيتا ديالنا. هنا لا فورس سونتريفيج توندون ا فير سيديمونتي لا بروتيين، هادي اللي هضرت عليها البارح في لو برينسيپ ديال سونتريفيغاسيون اللي تديروا لنا هاد لا ماشين هادي. La représentation schématique de la centrifugation. On a un axe de centrifugation ou un rotor qui a des rotations qui يدور هذاك لو تيوب اي سي عندنا كتحطنا باش ديك لا بروتين ديالنا تبريسيبيتا لتحت. هادشي اللي كاين هي السيديمونطاسيون. Alors, grâce à la technique de la centrifugation, la force centrifuge هي القوة النابضة. La force centrifuge terrestre est accrue et les molécules vont se démonter. La force centrifuge, généralement, que tu peux dire, 200,000 G. G, c'est-à-dire, je mets la gravité. Où est-ce que j'ai tout? 200,000 G. باش كتبقى عندنا سيديمونطاسيون ديال لا بروتين باش تدور هاد لا ماشين هاد الروتور. Donc, grâce à la technique de centrifugation, la force centrifuge terrestre est accrue et les molécules vont se démonter. Les molécules vont se démonter et on migrate ces démontants et on attribue, ça va être précipitaire, et on attribue à chaque protéine un coefficient, qu'on appelle chaque protéine un coefficient de sédimentation S. هاد S هذا نسبة إلى واحد خونا سميتو Svedberg. Et chaque coefficient de sédimentation هاد S هذا correspond à la masse d'une molécule. وقد نقدروا نعرفوا به لا بروتين باش نخرجت لينا لا ماس ديالنا مثلا شي X غرام بار مول، حيت هنا داوينا على لا ماس مولر غرام بار مول. غادي يمشي لا بروتين اللي كيكوريسبون هاد لا ماس هادي وغادي تجبدها لنا هي. دونك هنا هذه هي ليتود ديال لي بروتين. دابا غادي نمشيو للكاتريام كروندور اللي هو الطاميساج موليكولير. بالنسبه للطاميساج موليكولير عندنا ديتيرميناسيون، هادي غادي نشوفوها في الكروماتوغرافي ديكسكلوزيون واللي هضرنا عليها البارح هي الفلتراسيون سور جيل. Détermination des poids moléculaires par filtration sur gel. Du tamisage moléculaire. Bien. Dans cette technique, la solution de protéines, la solution de protéines traverse par gravité. Donc, il y a la gravité. Donc, la solution va être la colonne. Il va traverser par gravité une colonne contenant des bulles. كون في واحد الكولون غتكون عامرة عندنا دي فيل بوغوز اللي فيهم واحد مفتوحين متقوبين بوغوز اللي تقدر دوز منهم هادشي. دي فيل غنوريكم الشيما دي فيل طاسي بوغوز. دونك اللي خصنا المهم عندنا هنا هو هاد الفراز هادي les petites molécules pénètrent dans les bulles par les pores et leur émission de la colonne sera donc retardée. Je n'affirme que les petites molécules pénètrent, يقدروا يدوزوا لنا من هنا يقدروا يدخلوا لنا من هنا.
pénètrent dans les bulles par les pores et leur émission de la colonne sera donc retardée. Donc, on a les petites molécules هما اللي غادي يخرجوا لنا من la colonne هما الآخرين va être retardés. Donc, il y a les petites molécules يخرجوا لنا معطلين هما الآخرين. Donc, شو اللي يخرج الأول؟ هما les grosses molécules. Donc, les grosses molécules ou bien les grandes molécules هما اللي غيخرجوا لنا الأولين. Les molécules sont donc éluées de la colonne par ordre de masse moléculaire décroissante. Donc, on peut établir une relation linéaire entre le logarithme de la masse moléculaire, ou le log Pm, la masse moléculaire, ou bien le poids moléculaire, la même chose, et le volume d'élition, ou le VE. Et طاروني هذه ما كتهمنيش ماشي دابا ما كيهمنيش هادشي ديال لي طارون. دونك عندنا في الطميساج مولكيولار عندنا هاد الغراس log ديال PM en fonction de VE هو الفوليوم ديليسيون وغتكون لينا لا فونكسيون على هاد الشكل هذا لينا هنا مولكيولار هنا لو VE لو فوليوم ديليسيون عندنا لا فونكسيون جايه هكا مكيهمناش هنا هادشي دابا هادشي مكيهمناش الفاليو هادي ديال لاكور انا شرحت لكم لا فونكسيون كيفاش دايره باش ناخذ واحد سميتو نشوفوا شي ايماج كتبين لنا هاد لاكورون وفيها هذا نرجع نحاول هاي كاين هاي مازال ما هضرتش انا دابا غادي نهضر نقول نشرح لكم هادو هما لي غران بوغوز اللي عندنا. الوغ كيف ما كنشوفوا هنا عندنا ان ميلونج دو مولكول دو طاي ديفيرونت عندنا هنا دي مولكول صغار دي مولكول اللي هما كبار هادي هي لا كولون رومبلي دو فيل دو بوروزيتي كونترولي سيفادكس هاد لو مو مزيان ملي لقيت هاد لو مو هنا هاد لو مو ديال سيفادكس هو اللي كنستعملو في لي كولون اللي خاصين با لا بيولوجي. دونك هادي ضروري ما تسمعوا الكلمات ديال سيفادكس من هاد الصماري. هادو هما لي بيل اللي فيهم دي بوغ دي بيل بوغو بيان دي غران بوغو. عندنا هاد الموليكول عندنا هادو اللي بالاحمر هما عندهم لا طاي كبيره وهادو اللي بالازرق عندهم لا طاي صغيره. دونك حنا شنو قلنا في الاول ان لي موليكول اللي عندهم لي كروس عندهم لي بيتي طاي هي هاد لي موليكول pénètrent les bulles par leur pore sera donc retardé. هاد لي بيتيت موليكول غيخرجوا من الاخرين كنشوفوا هادشي واش صحيح. الوغ هنا الحمرين هما لي كون موليكول تندازو لنا لي كروس موليكول دازو لنا غير من الجناب دازو لنا هنا من الجناب ديال هادو دازو دونك هما خرجوا من الاولين لي بيتيت موليكول يقدروا يدوزو لنا هنا من الجناب ولكن هما عندهم مادام انهم عندهم واحد لو ديامتر صغير يقدروا يدخلوا لنا من لو بور ولا يدخلوا لنا من لو بور ديال هاد لي غران vont parcourir واحد لا غروند ديستانس دونك يخرجوا لنا هما الاخرين. دونك هادي هي لا كولون كتكون على هاد الشكل اللي بالنوار وكا كيفاش كتكون عندنا ليليسيون و با غرافيتي حيت تهبط داكشي تهبط لنا من الفوق من التحت. ولكن انت قلتي بلي صغار هو طاقتي يعني هما الاخرين وي ولكن حنا هنا خرجوا من الاول لا هما شنو هما هنا عندنا لي بيتيت موليكول هما هادو الزرقين اللي كاينين لي كروس موليكول هما الحمرين. اما هادو دي غران ما تيخرجوش
علاش؟ حيت لو ديامتر ديال الكولون ما يسمحش لهم باش يخرجوا، حيت هذه هي لا فاز ستاسيونير ديالنا، حيت هذه هي تيب دو كروماتوغرافي. صافي نكون الميساج وصل. دابا نمشيو نشوفو شنو كاين من ورا هاد اكزرسيس. دابا بالنسبة لهاد الاكزرسيس هذا شنو عندنا هنا؟ عندنا قالك سوا لو بيبتيد سويفون. انا نقرا لكم الخط ديالي راه مواضحش، راه كيجا قديمة عندي هاد الورقة. سوا لو بيبتيد سويفون dans la composition en acide aminé est la suivante. قال لك هنا واحد البيبتيد اللي مكون هنا بزاف ديال لي زاسيد اميني. قال لك لا كيسيون هي calculer la charge globale de ce peptide à pH égale 4,5 et 10,2. calculer la charge globale فواحد لو بي اش كيساوي 4.5 وفي بي اش اخر كيساوي 10.2. دونك هنا عندنا اسيد اسبارتيك، اسيد غليتاميك، اسيدين، سيستين، تيروزين، ليزين، ارجينين، سي او اش تيرمينال، ان اش 3 بلس تيرمينال. لان البيبتيد عنده ان تيرمينال سي تيرمينال. شي كاع قلنا في لي سيونس لي ديزون، دونك اتفقنا عليه. سيونس هضرنا على لي غاديكو ديال هاد لي زاسيد اميني كل واحد بواحد. دونك الا مكناش عارفين لي غاديكو هذا ما غاجاوبوش عليه باش تعرفوا لي شارج. وجينيرالمون هو في الامتحان ما كيعطيكش لو بيكا ديال الغاديكو. اللي خصك تعرف ان البيكا غادي تقدروا، حيت عندك حنا كنقسمو عندنا زاسيد اميني اسيد بحال لاسيد اسبارتيك والاسيد غليتاميك اللي هما هادو. لو بيكا ار ديالهم غيكون اسيد، غيكون صغر من 7، وجينيرالمون غيكون صغر من 5. وعندنا الاسيدين، السيستين والليزين هما دي ساسيد اميني بازيك. دونك لا الاسيدين والليزين والارجينين هما دي ساسيد اميني بازيك. دونك الغاديكو ديالهم غادي يكون عندنا البي كا ار ديالهم كبر من 7. السيدين راه شفنا علاش الغاديكال ديالو كيساوي 6.2، حيت عنده واحد كاركتيرستيك بحال لو سون انه تقريبا طومبوني قريب للبي اش نوتر. الوغ المهم عندنا هنا هي هاد العلاقه هادي، هي سي لو بي كا ار كبر من لو بي اش دونك يكون عندنا لاسيد اميني سو لا فورم اسيد، ولا كان لو بي كا ار صغر من لو بي اش غيكون عندنا سو لا فورم بازيك. وغنشوفو هنا لي شارج. دوزو للتمرين هذا. هنا خصنا نعرفو الغاديكو. هنا الغاديكال ديال لاسيد غليتاميك هو سي او اش. إلا شفنا مثلا الغاديكو ديال الأول اللي هو لاسيد غليتاميك، دونك الغاديكو ديالو هو سي او اش إلا تيونيزا غيعطينا سو لا فورم سي او موان. شكون تاني هو الإسيدين؟ الإسيدين في لو غاديكال ديالو عندنا ان اش بلس، إلا تيونيزا يعطينا لا فورم ان. عندنا هذا باين اس اش هي لا فونكسيون اللي سميناها فونكسيون تيول، هي اللي عند لاسيستين. هي اللي عند لاسيستين اس اش إلا تيونيزا تعطينا اس موان. تيروزين عنده فونكسيون ديال هيدروكسيل او اش، إلا تيونيزا يعطينا او موان. ليزين عنده ان اش 3 بلس، إلا تيونيزا يعطينا ان اش 2 ان اش 3 بلس. هذا الميليو اسيد وهذا الميليو بازيك. هذا بحالو لاغجين تيجيو بحالو ان اش 3 بلس، إلا تيونيزا يعطينا ان اش 2. 7 اللي هو سي او اش تيرمينال، ها هي عندنا راديكال سي او اش، إلا تيونيزا تعطينا لا فورم سي او موان. وهنا ان اش 3 بلس إلا تيونيزا تعطينا ان اش 2. بالنسبة للغاديكو عندنا هادي حطيت هنا باش نعاودو نفكرو أن بي كا ار كبر من بي اش لا فورم اسيد. دونك نشوفو شنو عطاونا في بي كا ار، عطاونا 4.5 والبي اش في البي اش الأول اللي قالنا 4.5. دونك عندنا البي كا ار كيساوي البي اش. في هاد الحالة شنو غادي نديرو؟ في هاد الحالة هاد لو نومبر هذا اللي عاطينو لينا هنا ديال كل اسيد اميني، إلا كان البي اش كيساوي بي كا ار
غادي تاخد النص ديال هاد لو نومبر وغادي تاخد لا فورم شارجي، لا فورم لي شارجي سوا بوزيتيفمون سوا نيجاتيف. إلا مشينا لاسيد غلوتاميك لو نومبر ديالو هو 9، النومبر ديالو هو 18، النص ديالو هو 9، دونك غادي نمشيو ل9 وغناخدو لا فورم شارجي. هادي فورم نوتر عندها زيرو في لا شارج، سي او اش عندها زيرو في لا شارج، سي او موان عندها شارج موان، دونك غتاخد 9 موان. نبداو دابا بي اش 4.5 غادي نرجعو بي اش 10.2. إلا مشينا بي كا ار 6.5 شنو عندنا؟ عندنا 6.5 حنا في هاد هنا 6.5 كبر من 4.5، دونك لا فورم اسيد اللي غادي ناخد لا فورم اسيد عندها شارج بلوس ديال لا فورم اسيد، دونك غادي نمشيو نحطو هداك لو نومبر ديالنا اللي هو 3 نحطو ليه 3 بلوس. نرجعو للسيستين، السيستين عندو 8 دونك كبر من البي اش 4.5، دونك سو لا فورم اسيد، دونك لا فورم اسيد عندها زيرو نحطو ليه زيرو، معندهاش لي شارج نوتر. نمشيو دابا سميتو تيغوزين عندو او اش، عندو 10 هنا في البيكا ديال الغاديكال كبر من البي اش اللي هو 4.5، دونك غادي نحطو ليه لا شارج ديال الاسيد لا فورم اسيد، عندو زيرو معندوش هنا لي شارج، دونك نحطو ليه زيرو ان اش 3 بلوس. هذا عندو 12 كبر من اوسيتي هو كبر من البي اش، دونك سو لا فورم اسيد نحطو ليه ولو نومبر ديالو 15 ديال ليزين، دونك نحطو ليه 15 بلوس لا فورم اسيد وغنبقاو مكملين حتى لاخر وحده هنا ان بلوس. بالنسبه للبي اش 10.2 غنديرو نفس الطريقه وكنخرجو ليه شارج، نعطيك هنا 18 موان في الاولى 18 موان، هنا زيرو، هنا 3 موان، هنا 5 موان 7.7 7.5 بلوس، هنا لا بلوس لا شارج بلوس 11 بلوس 1 موان هنا زيرو. دونك بالنسبه لهاد لي شارج هادو إلا جينا حسبنا لا شارج حيت كنقول لا كيسيون شنو فيها، لا كيسيون كالكيل لا شارج جلوبال دو سي بيبتيد ا بي اش 4، نمشيو في هاد البي اش ايكال 4 كنديرو ناقص 9 زائد 3 زائد 0 زائد 0 زائد 15 زائد 11 ناقص 1 زائد 1 كتحسب في الاخر غادي تجيك زائد 20 لا شارج. أنا لا شارج جلوبال دو بيبتيد ا بي اش ايكال 4.5 اي بلوس 20 20 بلوس، و لا شارج جلوبال في بي اش ايكال 10.2 ديال هاد لو بيبتيد غتساوي لنا هي 8.5 موان 8.5 موان. وعندنا واحد الخاصية هو أنه إلا جات سي لا شارج جلوبال دو بيبتيد حسبناها لقيناها زيرو، حسبنا المجموع ديال مثلا هادو عطاونا زيرو، دونك اش غادي نقولو؟ غادي نقولو أن لو بي اش هاد لو بي اش اللي عطينا هنا هو لو بي اش اي ديال هاد البيبتيد اللي كان تعطانا في الأول اللي مكون من هاد لي زاسيد أميني كاملين. ألوغ هذا هو التمرين، بهذا نكونو سالينا هاد التمرين هذا. واش كاين دي كيسيون؟ سي ايوب واش كاينين دي كيسيون سي ايوب؟ اكتبي معنا المايك ايوب. مع ايوب ولا لا؟ كتسمعي بعدا مزيان؟ الوغ هذا هو التمرين اللي كان تعطى في ليكزام ديال العام اللي فات.
السؤال الاول اللي كانت عطانا واحد لا فورمول ديال سامبليفي دو لا سيستين. عطانا واحد لا فورمول سامبليفي دو لا سيستين اللي هي هادي دو لا سيستين باردون. لا سيستين هي واحد الاديسيون ديال جوج ديال لي سيستين كتكون منها واحد بون دي سلفور. راه هو معطاكش الشكل ديال هذا، عطا هو غير كتبها اون طون قال هادي en supposant les valeurs de pKa et de différentes fonctions acides sont identiques à celles de la cystéine. قال لك كالكيلي السؤال الاول بي اش اي ديال لا سيستين. لو بي اش اي ديال لا سيستين قال لك من بعد هذا كتب حسب لي البي اش اي ديال لا سيستين ديال هادي كامله، وقال لك ا بي اش 7 calcule les proportions en différentes formes ioniques pour une solution molaire de cystine. On donne pour la cystéine عطانا هاد بيكا ديال الفا سي او اش، بيكا 2 ديال الفا ان اش 3 بلس، بيكا ديال الغاديكال بالنسبه للسيستين. دونك حنا اول حاجه نمشيو نحسبو بي اش اي ديال لا سيستين. لا سيستين هي سو لا فورم، سو هاد لا فورم عندنا هنا ان اش 3 بلس، هنا سي اش، هنا سي او اش، هنا اس اش، الغاديكال ديالو هو اس اش اللي شفنا دابا. دونك هادي غادي نمشيو نكالكيلو لو بي اش اي ديالها، غادي نمشيو نديرو لي فورم، نلقاو لا فورم زويتيريون هي اونتر 1.71 وهنا نلقاو هي ديال لا فورم زويتيريون هي هادي، نلقاو لا فورم زويتيريون هي هادي. دونك نمشيو نكالكيلو لو بي اش اي غادي نلقاو 5.02. من بعد عاد غادي نمشيو نكالكيلو بالنسبه لا سيستين. خويا تقدر تسافر لنا بي دي اف ديال الفيوشين، بي دي اف اين بي دي اف اخويا، راه ما عنديش بي دي اف ديال الفيوشين، انا راه بريزونطاسيون مقاده ما مقادش انا بي دي اف ديال الفيوشين. معرفتش حيت الا بغيتو هذا نقدر نصيفطو لكم، انا ما عنديش مشكل، انا ما عنديش مشكل، ما عنديش مشكل الا بغيتو هذاك بي بي تي غنصيفطو لكم هاد الباوربوينت، حيت انا جامع من هنا جامع وحطيت انا اصلا ما عنديش كود ديال الويشي. ماشي مشكل. الا ما كنتيش شاد داكشي الاولاني في ليسونس الاولين هاد اللعيبات لا غادي نبقى نقرا لك هنا ما غاديش نفهم حتى اللعبه. دونك اغيطيو دابا، بون كوراج صاد، حاولوا تراجعوا داكشي، راه نوقف دابا هادشي حيت راه ميمكنش ليا نكمل نتوما ما عارفينش، راه بحال كنعاود نقرا هادشي لراسي. يلا الله يعاونك اخاي، تهلا.